السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. والنهاردة هنعمل مع بعض اسهل والذ واسرع حاجة حلوة ممكن اي حد يعملها بأبسط المكونات. هنعمل النهاردة حاجة حلوة ولذيذة وسريعة وما تاخدش وقت نهائي. هنسمي الله وهنشوف هنحتاج ايه في الوصفة دي. معانا كوباية فول سوداني، ومعانا 250 جرام بسكوت ساده، اي نوع بسكوت ساده انت عايزاه. واهم حاجه ما يكونش الفول السوداني اللي معانا ما يكونش ريحته وحشه وما يكونش مزرنخ وبقاله فتره عندنا مركون. وبرده عايزه تزودي كميه البسكوت برده انت زي ما انت عايزه. هنفضي معانا البسكوت الساده وهننزل بيه كله في الكبه عشان نفرمه، وهننزل بكوبايه الفول السوداني. لو انت مش عايزه فول سوداني عايزه تحطي اي نوع مكسرات تانية زي ما انت عايزه براحتك. هنفرم كل ده في الكبه، وبعد ما فرمنا كل ده هننزل فيه باي بوله عندنا. وطبعا الفول السوداني فيه نسبه من الدهون والبسكوت فيه زبده، لما بيتفرموا مع بعض بيتماسكوا معانا بالشكل ده. وهنضيف معلقتين كاكاو، اي نوع كاكاو عندك. انا ما عنديش الا كاكاو خام فحطيت معلقتين، لو عندك اي نوع تاني حطي براحتك. وهنقلبه كله مع بعض وهيدينا الشكل ده. ومعانا كوبايه لبن هنضيف عليها 4 معالق سكر بودره. وهنعجن معانا البسكوت باللبن واحده واحده، علشان كل نوع بسكوت بيختلف عن التاني. في بسكوت ما بياخدش معانا كوبايه اللبن كامله. وهنفضل نعجن فيها لغايه لما تبقى معانا بالشكل ده، وهنبدا نكورها لغايه لما تبقى معانا بالشكل ده. كده خلاص العجينه بقت معانا 100 100. وكده خلاص خلصنا كل الكمية بتاعتنا. هنبدأ نحطها في التلاجة تجمد معانا شوية. وهنا هنجيب اي نوع شوكولاتة عندك. انا هنا استخدمت شوكولاتة خام، هنبدأ نقطعها زي ما انتوا شايفين كده. وهنجيب حلة وهنحط فيها مية وهنحطها على النار، وهنجيب طبق عندنا ونحطه فوق الحلة، وهنبدأ ننزل بالشوكولاتة علشان نسيح الشوكولاتة بالبخار الطالع من المية. وهنا هننزل بشوية لبن علشان الشوكولاتة معانا تفك. وهنا خلاص القوام بتاع الشوكولاتة معانا اتظبط. هنبدأ بقى نفضيها في الطبق، وهنجيب الكور اللي احنا حطيناها في التلاجة او في الفريزر واروح نازلينها في الشوكولاتة. طبعا هي ماسكة وجامدة معانا في التلاجة، فهتروح ماسكة في الشوكولاتة على طول. وطبعا وهي سايحة كده لو انت حابة تزينيها بشوكولاتة مبشورة، شمعدان عندك مطحون ولا حاجة. وطبعا عايزة تسيبيها بالشكل ده زي ما انت حابة. وبعد كده نحطها في التلاجة تجمد معانا. وبس كده، وده كان الفيديو بتاعنا النهاردة. ما تنسوش بجد جربوها، بجد طريقة ان شاء الله هتعجبكم، وطريقة سهلة ومش تاخد منك ولا تعب ولا وقت ولا مجهود، وبجد هتعجب اولادك جدا وهتعجبك انت بجد. وما تنسيش تعملي لي لايك وشير ومتابعة القناة عشان يوصلك كل فيديوهاتي. واشوفكم الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.